وخارج مقر ولاية القصرين أبدى بعض الأهالي امتعاضا من الزيارة على خلفية عدم تغير ظروفهم المعيشية على حد قولهم. كشعب فئة معينة، لا، ما يلزمناش ندخلوا الولايه، ما نقبلوش. عندنا السيد الرئيس وعندنا الحكومة وعندنا الاعضاء الكل في القصرين. لمن جاي؟ شكون اللي قابلهم؟ قابل فئة معينه، عنده 8 ايام يعمل في sélection، يبعث في عباد استدعاوات، فلان وفلان وفلان، ويقري فيه في درسه، في حديثه. هانا البرة ما عطوناش الحق باش نحكوا. عانت من نفس الاطار اللي كنا عايشين فيه. الشيء اللي عمله بن علي وخلاه موجود مازال. فهمنا انه الرئيس جاي اليوم، الرئيس جاي اليوم. علاش جاي؟ جاي للشهداء والجرحى. نحن الجرحى مطيشين هنا من 8 نتاع الصباح. فما عندنا جرحى وعندنا شهداء، هاي تو برا يعني باش تقابلوا كذا ما قابلوش. ما زلنا عن الرشوه، ما زلت عن المعارف، ما نقابلوش الوالي، مهانين، ما تمش خدم. شبابنا يسرق على خاطر بطاله، على خاطر ما عندهمش مين يوكلوا.